عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة الأخيرة في موضوع الأذان. دي الحلقة رقم 650، ونتحدث فيها عن تطور الأذان في العصر المملوكي. العصر المملوكي هو تابع للعصر الأيوبي في موضوع انتماء مصر وغيرها إلى التصوف السني الذي فرضه صلاح الدين الأيوبي بديلا عن دين التشيع، وتأثر الأذان بذلك. من أجل هذا فإن الأذان الذي كان في العصر الأيوبي استمر في العصر المملوكي، يعني حين جاء المماليك على أنقاض الأيوبيين. والمقريزي يعني تعرضنا له في الحلقة السابقة لما قاله عن ما فعله صلاح الدين في الآذان. فقال المقريزي بعدها: فاستمر الأمر على ذلك إلى أن بنت الأتراك يعني يقصد به المماليك من السلاطين وأمراء من المدارس في ديار مصر. المدارس كانت هي مدارس دينية، وانتشر مذهب أبو حنيفة في مصر، فصار يؤذن في بعض المدارس التي حنفية بأذان أهل الكوفة، وتقام الصلاة على رأيهم، ومع ذلك فعلى ما قلنا. يعني حتى الأذان السني كان فيه بقى اختلاف في المذاهب. يعني في المذهب الحنفي له أذان، ومذهب الشافعي له أذان إلى آخره. وبعدين حدث ابتداع جديد في العصر المملوكي بعد عام 760، ده ما يذكره المقريزي. اخترعه المحتسب صلاح الدين البرولوسي. كان موجود وظيفة أساسية من وظائف الدينية في العصر المملوكي، وظيفة المحتسب اللي هو كان يعني يمر على الأسواق ويمشي في الطرقات، واللي بيلاقيه بيزود السعر، اللي بيلاقيه بيطفف في المكيال، اللي بيلاقيه بيعمل حاجة وحشة. يعني كان هو عبارة عن قاضي ومنفذ وجلاد، كان يحكم عليه بكذا ويضربه. فراجل اللي كان اسمه صلاح الدين البرولوسي أحدث شيء جديد في الأذان. يقول لك عن المقريزي: في ليلة الجمعة إذ فرغ المؤذنون من التأذين سلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، هو شيء أحدثه المحتسب القاهرة صلاح الدين البرولوسي بعد 760. يعني حكاية الصلاة على النبي، هو طبعا كان بيقول لك بيعملوا الله أكبر الله أكبر، وبعدين يعملوا شهادتين، وبعدين نحيي على الصلاة، ويقولوا يعني الصلاة خير من النوم. بعد كده بقى أول واحد زود الصلاة على النبي في الأذان كان الأخ صلاح الدين البرولوسي بعد سنة 760. وبعدين يعني بعد كده تم تعميم هذا ليشمل كل أذان. يعني كان بيقول لك خلي الصلاة ديت يعني في ليلة الجمعة. بعد كده قال لك لا، خليها في كل ليلة، وجعلوه بقى في صلب الأذان، يعني في الأذان الأساسي نفسه، ومش مجرد خاتم. يعني يعملوا في وسط الأذان بعد ما يقولوا الشهادتين يروحوا حاطين الصلاة على النبي. وبعدين كان ياما في الوقت ده الناس بتعتقد قوي في الكرامات الصوفية وفي المنامات الصوفية. يعني واحد صوفي يصحى من النوم يقول لك أنا شفت خير، النبي جالي في المنام وقال لي يا أبو حسين اعمل كذا، أو يا أبو حسين روح قول للوالي كذا. وحتى المسجد اللي هو السيدة زينب المشهور في القاهرة ده اتعمل سنة 850 في العصر العباسي، العصر العثماني، بناء على برضو واحد صوفي طلع قال لك بس ده أنا شفت السيدة زينب جت وحطت هنا وقالت ابنوا له مسجد هنا، فاتبنى المسجد. فالمنامات الصوفية كانت لها تأثير جدا، وطبعا كله كذب ووحي شيطاني. المهم ان الأخ المقريزي بيقول لك واحد من الصوفية من الفقراء، أي الصوفية الخلاطين. طبعا يعني ناس صوفية هاجروا لمصر من بلد اسمها خلاط، وأصبح اسمهم الصوفية الخلاطين. بقول لك إن هو سمع الصلاة على النبي في الأذان في ليلة الجمعة، فالناس اللي معاه الصوفية قالوا حبوا الكلام ده أوي، فقال لهم
أتحبون أن يكون هذا السلام في كل أذان؟ يعني بلاش ليلة الجمعة في كل وقت. قالوا فبات بقى تلك الليلة بقى، وراح بقى ظابط المنبه بتاع دماغه ان هو يشوف ايه منام. وصبح الصبح بقى بيقولوا واصبح متواجدا. متواجد يعني ايه؟ جاله الحال، يعني ابتدى يهبل بقى، وايه جاله بقى الحال والوحي وبتاع، ويخبط راسه في الحيطه وبتاع ويرقص والكلام بتاع الصوفيه ده. يعني ايه؟ اخذه الوجد والحال والجذب، يعني انجذب الراجل. وقال لك انا بس شفت ان النبي جالي في المنام، وان النبي قال لي يا فلان روح المحتسب وبلغوا ان يأمر المؤذنين بالسلام علي في كل اذان. روح المحتسب فلان فلان. وبقى راح بقى على طول الى محتسب القرى، وكان اسمه نجم الدين محمد الطنبدي، وقال له ده انا النبي جالي في المنام وقال لك يا فلان يا فلاني اعمل الصلاة علي في كل اذان. ونجم الدين الطنبدي ده المقريزي كان عايش في عصره، ويقول عنه وكان شيخا، اللي هو المحتسب، وكان شيخا جهولا وبلهانا مهولا سيء السيرة في الحسبة والقضاء، متهافة على الدرهم ولو قاده إلى البلاء، لا يحتشم من أخذ البراطيل والرشوة، ولا يراعي في مؤمن إلا ولا ذمة، وقد ضري على الآثام. ضري يعني من الضراوة، يعني من التوحش، وتجسد يعني تضخم جسده من أكل الحرام. يرى أن العلم إرخاء العذبة، كان ينام انك ناس بتلبس عمة وتنزل حتة صغيرة كده، وكل ما الواحد يكبر العمة بتاعته معناه ان هو عالم كبير جدا. فهو يرى ان العلم ده، المحتسب ده اللي هو اصلا فقيه، إرخاء ان العلم إرخاء العذبة ولبس الجبة، ويحسب ان رضا الله سبحانه وتعالى في ضرب العباد بالدرة، يعني كل ما يضرب الناس ربنا بقى بيرضى عنه. لم تحمد الناس قط أيديه، ولا شكرت أبدا مساعيه، بل جهالاته شائعة وقبائح أفعاله ذائعة. أشخص غير مرة إلى مجلس المظالم، يعني حكم كثير أمام المجلس المظالم للمماليك، وأوقف مع من أوقف المحكمة بين يد السلطان من أجل عيوب فوادح حقق فيها شكاته عليه القوادح، يعني الناس اللي شكوه طلعوا أثبتوا عليه يعني جرائم كبيرة، وما زال في السيرة مذموما ومن العامة ملوما. ده الكلام المقريزي بيقوله بالسجع، بيهاجم فيه هذا المحتسب اللي هو نجم الدين محمد الطنبدي. وطبعا لما الفقيه الصوفي راح له، يعني الراجل الصوفي الولي الصوفي بتاعهم راح له قال له يا طنبدي ده النبي بيقول كذا كذا، راح على طول يعني منفذ هذا الكلام. فذهب الشيخ الصوفي المحتسب وحكى لما قال ان النبي يأمرك أن تتقدم لسائر المؤذنين بأن يزيدوا في كل أوقاتهم قولهم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله كما يفعلوا في ليلة الجمعة. فالمقريزي بيعلق على كده بيقول لك فأعجب الجاهل المحتسب بهذا القول، وجهل أن الرسول صلى الله عليه وسلم لا يأمر بعد وفاته إلا بما يوافق به الشرع. يعني المقريزي في نظره النبي برضه بيأمر بعد وفاته، برضه بيجي في المنامات، بس اللي مش يأمر إلا بحاجة توافق الشرع. المهم، فالمحتسب أمر بذلك في شعبان من السنة المذكورة، وصارت العامة وتمت هذه البدعة واستمرت إلى يومنا هذا في جميع ديار مصر وبلاد الشام، وصارت العامة وأهل الجهالة ترى أن ذلك من جملة الآذان الذي لا يحل تركه. يعني أصبح بعد كده الناس ترى أن الصلاة على النبي في الأذان ده أساس. وبعدين بعد كده بقى أضافوا مش الصلاة على النبي بقى، ده أضافوا التسليم ومدح الأولياء في الأذان. والمقريزي قال لك وأدى ذلك لأن زاد بعض أهل الإلحاد في الأذان وبعض القرى السلام بعد الأذان على شخص من المعتقدين الذين ماتوا. المعتقد يعني الولي الذي يعتقد الناس فيه. يقول لك فلا حول ولا قوة إلا بالله وإنا إلى الله وإنا إليه راجعون. وفي بلدنا أول ما نشأت فيها كان دايما الأذان بعد الأذان وفي وسط الأذان يقول لك الصلاة على الأولية بتوع البلد والعائلات بتاعتهم وهكذا. وطبعا الصلاة الأذان في مسجد البدوي ومسجد الرفاعي ومسجد فلان وعلان وكل الناس الصيع دي لازم تحط الأسامي بتاعتهم في الأذان.
بذلك طبعا ما تسألش بقى عن الأذان الإسلامي، عن الله أكبر إزاي تبدأ الله أكبر وبعدين تحط لي كل الناس ديت في الأذان. أهلا وسهلا بكم أحبتي وبرنامجكم العظات القرآنية في قناة أهل القرآن وفوق أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.